يقول مكانة الوافي مكانة ثابتة مثل الجبل ما هزها عاصف وهي وعدائها كعبة وفيل، والقمة الشمة محال الفسل القمة يصل حتى ولو حاول يصلها والله إنها مستحيل. لحق لا خطيت معروفك على سبل المقل يا وافي المغرم مع أصحابك وظهري لك سبيل. بعنوان مكانة الوافي وبقلم الشاعر بدر الحبيشي وتحياتي أبو قنا في الطويل. الحمد لك يا الله على ما زاد في الدنيا وقال، وشكر لك والمن يا حسبي ويا نعم الوكيل، أنت الرجاء والقصد والمطلوب وحدك والأمل، يا وهلي النعم ورب الجود والخير الجزيل، يا هاجس يرتب عرافي والمعاني والجمل وانضم قوافي أو عسل مصباح ما انبالت مشاوير وضر يلقى بها مخرج من الضيقة وتبقى له دليل، والقبيلة واسلامها بالسميقة وين العلال عند القبايل تشل الجور والزوع الثقيل، عند الذي واجه يعز الله يمهل اعطى وشال وجهن قاذي يعرضه الناس ماشي له بديل، الجيد ما يفسد لا والقى صايب ويتعش العواجا والزلل مقيالها الجودة سوا يكتالها ويلاقي فيه، والفصل ما له جهد يتحمل ولا يخرج بحال يقلوى فاصحابه ويتناسى المروة والجميل، قال الحويشي بدري بدرك يا صديقي ما اكتمل ظنيت بك صاحب وثار الناس صاحب وقت المقيل، وقفت من شانك وشال ليت وسعت عيني لجلي عينك تربد أبني لماوي، يا وين من خان المواهي ذي شرب فيها وكهر ورد معروف الكفان أنا رفي قلب الكفيل، مهما نجح لا بد ما يختم نجاحه بالفشل، والدهر مدخل يا صديق الحال والدنيا قليل، درب الفسالة نار تشعل والسلا فيها زعل وثوبها من يكتسي احسب حسابك وصلاح الميزان ذي فيها الخلل من قبل ما الدنيا تشيل لسابها من نفس مين، ما في مستنقع الشنات ماشي لا محل بين العكب كم من احمر عين مثل ومساصيل، ظروف مقعه عرفتنا بذاك الثا والهمال والتجربه برهان في حل مكانة الوافي مكانة ثابتة مثل الجبال مهزها عاصف وهي وعدها كعبة وفيل، والقمة الشمة محال الفسل للقمة يصل حتى ولو حاول يصلها والله منها مستحيل، لحق لا خطيت ما أعرفك على سبل المقل يا وافي المغرم مع أصحابك وظهري لك سبيل، واحتسبك واشتدي وخليك عجزة وسأل واشتازبك وأن المراحل ميلي ولا ألفيني، أما أنت يا ناكر صنيعي فيك قد قال المثال لا تأمن العايب ولا تسهن جماله من بخيل، البكر من تبع الأراد والوفا نهج البطل وصحبة الناموس شمس الويت والظل الظليل، على النبي صليت ما السبب من أقناط نزل ذكره دواء قلبي.